تزوج في اسبانيا، نصيحة لله في سبيل الله، سير اخويا كل شهرين للطبيب ولا كل ما تفوتش 3 شهور. ولكن كاين بعض المدن اللي ما كيقبلوش، كيطلبوا شهادة السكنة ضروريه. لا، شكون اللي قال لك هذه؟ في قريتيها انت؟ مسكينه في ال boletín oficial ما كتبانلكش. خاصك تكون عندك شهادة السكنة فيها عامين. ال pruebas بحال خصهم يكونوا ديال الادارة عموميه. الا ما عندك شهادة السكنه، تمشي للطبيب كل شهرين 3 شهور، هذوك راه pruebas. الله يجعلك دير شهادة السكنة حتى الشهر الاخر وتدفع ويعطيوك الاوراق. برشلونه، مكتب الهجرة برشلونة كانوا تيدوزوها عليها، تيدوزوها عليها. كان الناس في فرنسا تيجيو تيديروا شهادة السكنه، تيجبدوا غير ال histórico وتيدفعوا به. السلام خويا انس. خويا. خويا، انا من المدينة ومداخله. مدينة كارتاخينا. بغيت نسول، انا كانوا déjà شدوني في station autobús نتاع مورسيا، عطاوني الطرد وشديت المحامي تم في 24 ساعه. معلم نتايا ها. دفعت ليه ال pruebas كامل ديالي، ديال القرايه، ديال الطبيب، تاع la salle، كلشي داكشي دفعتهم ليه. نعم، مزيان. رجع لي ديك الورقه، كندور بديك الورقه. واش ملي غادي ندفع دابا ضاع؟ شكون هذا؟ شكون؟ انا عندي دابا نسالي في 15 شهر 9، نسالي العامين. 15 شهر 9، صافي غتدفع انت ان شاء الله، ما عندك حتى شي مشكل، ما تخافش. وهذاك الطرد كتبقى تابع ال dossier ديالك حتى كيرجعوا عليك limpio؟ لا. ولا؟ صافي، automatiquement ملي تدفع هو تيتبروفوكا، تيتسول automáticamente، صافي تتحيد. المشكلة عندي في شهادة السكنة عام و5 شهور، ولكن عندي ال pruebas الاولى ديال الطبيب. دايزن. هما دايزن دايزن. 15 شهر 9. الا عندك ال pruebas ديال الطبيب قبل شهادة السكنه، ديك ال pruebas راه هذوك حجج اصاحبي واثباتات. ايه سي، عارف، ولكن كاين بعض المدن اللي ما كيقبلوش، كيطلبوا شهادة السكنة ضروريه. لا، شكون اللي قال لك هذه؟ في قريتيها انت؟ في كاين؟ سولت محاميه وقالتها لي في كاستيو. لا لا، الا عندك هذيك محاميه ما مسكينه في ال boletín oficial ما كتبانلكش. خاصك تكون عندك شهادة السكنة فيها عامين. تيقول كتب لك acreditación de tu permanencia aquí en España de 2 años، يعني عندي ال pruebas ما فايتينش. عندك هنا عامين. وما نبقى نهضر، ما بقاش نهضر، تقاطعني ما تسمع حتى لعبه، d'accord؟ سولتيني حتجاوبك. سولتيني على ال pruebas، ال pruebas احسن من شهادة السكنه. اللي عنده pruebas يكون احسن من شهادة السكنه. علاش؟ ال pruebas بحال خصهم يكونوا ديال الادارة عموميه. الا ما عندكش شهادة السكنه، تمشي للطبيب كل شهرين 3 شهور، هذوك راه pruebas. الله يجعلك دير شهادة السكنة حتى الشهر الاخر وتدفع ويعطيوك الاوراق، d'accord؟ سير. ولا الأولى. المحاميه اللي شهادة السكنة فيها عامين راه تتخرب. صافي، شكرا، الله يحفظك. اي اخويا. واحد على هاد الهضرة اللي تنقول انا اونلاين. شكرا، الله يحفظك. يلا، اللهم يسر. pruebas ما كاينش هاد الشهادة السكنة فيها عامين. هما دابا اصلا برشلونة كانوا تيقولبوها. برشلونه، مكتب الهجرة برشلونة كانوا تيدوزوها عليها، تيدوزوها عليها. كان الناس في فرنسا تيجيو تيديروا شهادة السكنه، تيجبدوا غير ال histórico وتيدفعوا به. مؤخرا ملي تيشكوا في شي واحد تيقولوا له جبنا ال pruebas من هذه المدة لهذه المده، طنعاقه ديك histórico وشهادة السكنة عامين. بالعكس، حذاري ثم حذاري، تبقى داير شهادة السكنة تقول انا خويا الكبير دفع في 2022 عاب histórico. كانت عاب histórico كنا ندفعوا لعباد الله، histórico وشهادة السكنة كنا ندفعوا لعباد الله وكان تيجيب الله التيسير. ولكن مكتب الهجرة شحال دابا ولا تيزير. يعني انا تنصح، ما حدك اخويا هنا في اسبانيا وتتواجد في اسبانيا، نصيحة لله في سبيل الله، سير اخويا كل شهرين للطبيب ولا كل ما تفوتش 3 شهور، دير pruebas صحاح. واخا ما عندكش شهادة السكنه، ديرهم ديال شي ادارة عموميه، راه دايزن. تنصح الجداد الجداد، عما اللي فات راه فات، ما تقاولبش بزاف، راه خدموا مغفلين. وكاين اللي دوز 4 شهور عاد دارها، قال لك وا ما كنتش وا نسيت. سير اخويا، اش خاسر اخويا؟ قال له شهرين شهر، نمشي انا من شهر شهر سيدي نثبت لهم بانني تتواجد هنا في اسبانيا. راه pruebas من بين الشروط. راه كاين بنادم عنده contrat، عنده كلشي وما عندوش pruebas، وكاين الناس اللي عندهم pruebas، عندهم كلشي وما عندهمش contrat. لذلك la base، اول حاجة هما الاثباتات والحجج اللي تيثبتوا بانك تتواجد في اسبانيا، d'accord؟ يلا خوتي، هذه راه هي نصيحة جد مهمه.